سلام سلام صحاباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. انا ça va الحمد لله وفي نعمه، ربي يدومها ليا وعليكم ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديده. la vidéo تاعنا اليوم راهي رايحة تكون خرجه مع العائله. وهنا قبل ما ندير لكم الخرجه البنات، كنت في دارنا، اول روتين في دارنا. كان خويا جاب هاد السمك ال dorade هدايا، ايا نقيته كامل très très bien. شوفوا لي، انا ما نكذبش عليكم، هذا سمك ال dorade نحبه بزاف بزاف بزاف. هنايا البنات نحيت له كامل البرص ديالو، شتو يجيو فيه، يعني يجي فيه شوية البرص، نحيته كامل. وما كانش عندي ring light البنات، يعني ما صورتش يعني كيما نحب انا. sinon دوك نشري ring light صغيرة هكذا باش كي نروح لدارنا نصور معاكم، parce que انا من عادتي نحب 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 صراحة يعني نصور بال ring light هكذا باش يبان لكم كلش ويبان التصوير تانيك واضح كما يقولوا. المهم خياتي، نحيت له كامل هذوك العناقق، ما نحيتلوش الراس البنات، خليته هكذاك. حبيت نمارينيه تانيك باش نديرو في ال air fryer. ماما كانت حابة تقول لي ديريه في المقله، mais انا ما حبيتش نديرو في المقله، حبيت نديرو في ال air fryer parce que شفت وحده حبيبتي درتو في ال air fryer جا ما شاء الله بنه عالميه. و bien sûr في ال air fryer يعني يجي صحي، surtout حنايا نحبو هكذا الحاجة الصحيه، ما نحبوش يعني كل حاجة مقلية ولا. هنا البنات جيت درت له فلفل عكري كيما راكم تشوفوا الحلو، voilà درت عليه ملعقة ونصف يعني صغيرة. درت عليه تاني غير الكمون، انا نحب الكمون بزاف في الحوت ولا dorade ولا اي حاجة نحب فيها الكمون، parce que الكمون نحبو surtout زعما اذا درتو زعما كارانطيطا وندير هكذا من الفوق يجي بزاف بنين. شوفوا لي لهنايا la marinade تاعو، زدت له الملح bien sûr، ومن بعد البنات درتو لداخل ال air fryer. Bien sûr هنايا اختي قلت لها انتيا شدي وانا ريغلي، ولا انتي ريغلي وانا نشد هكذا باش نديروه يطيب لهنايا كيما راكم تشوفوا. شوفوا البنات، صراحة هذه ال air fryer حجه وحويجه كيما يقولوا. Voilà هنا تريقليه شحال degré تاعو، وتانيك تريقليه تاع السمك، يعني كاين تاع الخضار، كاين تاع الحلوة، كاين تاع السمك، كاين تاع كل حاجة، تاع الدجاج، تاع اللحم. المهم يعني قلت لكم البنات حجه وحويجه كيما يقولوا، لا غير كي الحسنة في داركم. انا صراحة هاد ال air fryer اللي تشري وحده كيما هذه نقول لك باللي تنحي التعب على روحك وتنقصي بزاف. Voilà هنايا شوفوا لي السمك تاع ال dorade كيفاش جا هايل يا البنات، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. مليح يعني السمك مليح، زوج خطرات في سمانه ولا خطره في سمانه، يعني مليح السمك. المهم خياتي العزاز، هنايا زدنا ليها القارص، ما قلينا لا les frites لا والو، حبينا ناكلوه صحيين. وهنايا دخلت لكم في الروتين تاع يوم الجمعة كيما راكم تشوفوا لهنايا البنات، ماما كانت وجدت لنا حاجات هكذا خفاف، même انا وجدت زعما les salés وكلش باش نروحو نديرو pique-nique البنات مع العائلة bien sûr. هنايا البنات كنا وجدنا كل حاجة، و même بنات خالاتي يعني كانوا وجدوا، ما صورتش البنات، كل وحده في دارها وجدت. وهنايا كنا انطلقنا، كان دانا وليد خالتي، وصلنا يعني للبلاد تاع جدي. Voilà كيما راكم تشوفوا لهنايا، شوفوا كان الحال ما نقولكمش مشمس، mais كان الحال هايل البنات صراحة. ما حبيناش نروحو نمشو parce que كنا رافدين الطلعة واعرة، mais الحبطه حبطنا يعني نمشو. Et surtout البنات هكا الطبيعة انا نحب هكذايا كي يكون الجو هكذا ماشي سخانه بزاف وماشي البرودة، يعني هكذايا خير. رحنا كامل يعني مع بنات خالاتي وبنات خالي كامل يعني وخياتي. هنايا الناس كامل يعني كانت pique-nique صراحة، parce que الطبيعة والجو هذاك، شوفوا الجو هذاك يعني ملائم. و même حنا البلاصة اللي رحنا لها يعني l'endroit اللي رحنا له هايل يا البنات. هنايا كنا لحقنا يعني كنا نحوسو هكا بلاصة شابة وبلاصة يعني اللي نكونوا فيها à l'aise. Voilà هنا كل وحده واش كانت شاده. هنا لا قلت لكم البلاد تاع جدي parce que البلاد تاع الزيتون، فهمتوني، كي يكون زيتون ما نقدروش نقعدو، mais كي دوكا خلاص الزيتون وكلش يعني نقدروا نقعدو لهنايا. Mais bon البنات يعني شوفوا لي لهنايا كنا كامل رايحين كيف كيف. وليدي وكان يعني يشارك في ال pique-nique. هنا البنات شوفوا جبنا ليزار كبير وجبنا هذاك ليزار تاع ال pique-nique البنات، parce que ليزار تاع ال pique-nique الصغير يعني كانت خدمات اختي. Mais وشنو جا صغير شويه، يعني درنا هكذايا كيما راكم تشوفوا. بعد كي لحقنا كل وحده واش كانت توجد، يعني باش نديرو في les plats، parce que ما جبناهمش هكذاك، يعني جبنا كل حاجة في les boîtes وكل حاجة في les assiettes، يعني درنا لهم papier film هكا باش يعني نحافظوا على المنظر تاع يعني تاع الماكلة اللي جبنا. Voilà، هنايا كانت بنت خالتي دارت بانكيك، جا بزاف بنين. En plus بنت خالتي الاخرى كانت دارت تانيك البراوني. شرينا غازوز، شرينا تانيك اسمها هذه candy à choco، شرينا كنا نحينا تانيك التوت. شوفوا لي التوت تانيك شحال بنين، انا نحب التوت. شرينا شيبس، يعني حاجات هكذا بسيطة يعني باش ندوزو ال pique-nique تاعنا. Voilà، هنايا شوفوا كنا سقمنا كل حاجه، من بعد كل وحده واش حطت هكذا باش نشاركوا في كما يقولوا في ال pique-nique، ويجوز تانيك شباب، يجوز حلو كما يقولوا. شوفوا انا هذا هو اول فيديو في هذه القناة تاعي جديده، دعموني خياتي العزاز هكذا باش نجيب لكم خرجات جدد، نجيب لكم des routines شابين في داري، ندير لكم جولات في داري. المهم الاشتراك البنات، والمهم المشاهده. Voilà، même هذه الموسكوتشو تاني درنا موسكوتشو وحطينا كل حاجة، يعني حطينا هكا باش نقصروا ونضحكوا. وطلعوا حتى خالاتي، يعني حنا فتنا سبقناهم، après هما جاو يعني يمشوا. هنايا البنات كنا كامل نستناو في خالاتي يطلعوا هكذا باش نبداو ناكلوا ونبداو صورنا كامل شوية شويه. وهنا البنات حبيت نصور لكم هكذا الطبيعة كما راكم تشوفوا لهنايا، الجو هايل البنات، surtout يعني نهار واحد في السمانه كما يقولوا كي تخرجي وتنحي هذاك le stress تاع سمانه وتاع الدار وتاع الخدمة برا وكلش، يعني صراحة شغل ت soulager. هنا كانوا جاو خالاتي، زادوا جابونا شوية dessert، زادوا جابونا البريوش، يعني جابونا حاجات واحد اخرين. Voilà، كيما زادوا شراو هما الياغورت، شراو candy حليب. حنا كنا شرينا candy à choco البنات، parce que حنايا كامل نحبو candy à choco. ايا هما الكبارات هادوما كيما خالاتي وماني et tout ونسا خوالي شراو candy حليب. وهنا البنات بعد ما كملنا كامل pique-nique، قعدنا قصرنا كلينا الحمد لله، دراري لعبوا شبعوا اللعب يا البنات. هيا جيت لهنا نصور لكم شوية نوار، راهو ما شاء الله هذاك الاصفر الابيض الاحمر راهو ما شاء الله يا البنات. صراحة ما نكذبش عليكم واحد الجو هايل يا محلى اللمة يا البنات. شوفوا لي لهنايا، هنايا يعني البلاد تاع جدي كما قلت لكم داليا وكلش، حبيت هكا نصور لكم مقتطفات. ويعني ال pique-nique وقته البنات، ديروا خرجه مع حباباتكم، ديروا خرجه مع عائلاتكم، صديقاتكم. هنا جيت نصور لكم هذا العود اللي كانوا للدراري كامل يشوفوا فيه، يعني كان هنايا في البلاد، يعني في الطبيعة. وبعد قعدوا كامل دراري يحوسوا عليه ويخزروا فيه ويشوفوه. المهم الحمد لله هنا لحقنا نهاية la vidéo، إلى اللقاء ومع السلامة إلى فيديو آخر.